اي حياتي، اي. لا، انا اصوم باكر، انا اصوم، اي اصوم. اي، هلا بيك، هلا. ورا 12 وليش؟ هسه ب 11:30، هسه ب 12 الا 10، يعني 10 دقائق تعوفيني؟ لا، مو انا مال 12، مو انا اروح الدوام بالوحدة، الوحدة انا انام واقعد السعود بالثنتين والسحر وارجع انام. خليها فد اسبوع، باكر، باكر خابرني باكر. هلا حبيبي، هلا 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 حبيبي. كلبه كلبه، بس كلامها صحيح، لازم اصوم، انا صار الشاب لازم اصوم، مو اصوم هنا قدام اهلي واطلب الحمام اشرب مي، مو اصوم هنا قدام اهلي اروح المحلات الفلافل، لازم اصوم واتقي وجه الله. انا صار الشاب لازم اصير مؤمن. اي والله، با هاي العوبة العوبة كنت احكي عليها رجعت سوتني مؤمن. قوم اخبرها اني باكر قاعدين على السحور على مود الصوم. ما ابو وسيم، مو قلت باكر تصوم؟ قوم السحر، قوم. قوم قاعد قاعد، يلا قوم قوم على السحور، يلا راح اغسل، انا غسل هذا الفطور. جيب الخبز، الخبز. جيب الخبز. الحمد لله والشكر، خلصت، خل اقوم اغسل وانام. الحمد لله والشكر. ما عباس. مو صلاة الصبح؟ اي، ما سجادي. يلا قوم الدوام. غريبة، عباس اليوم جاي يصلي ويصوم، اكيد اكو شيء. خل ابقى راقب بيه احسن لي. انا ما صوماني، انا طيني بس السحر وانا ما اصوم، ما اقدر، انا رجال ما اقدر اصوم. عرفت جاي يسوي. يما. جاي يسوي. يما نا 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 بيقع كان عندنا شلت هنا. يعني وين لاقية تصلي وتشيلها من هنا؟ حرام هنا.